شفتوا الملاعب اللي دارتهم المروك في 14 شهر و15 شهر و16 شهر. هذوك الملاعب هذوك داروهم باش يستضيفوا فيهم كأس أمم إفريقيا وبعض المباريات في كأس العالم. سقاموا لهم مليار. هذوك les stades هذوك ما نحاوهمش من الارض. انا قولوا لي انت ما تسواش، وتذكروا مليح كلامي، parce que ال stade اللي تبنى في 14 شهر اعرف باللي الستاد هذا راهو مكري، مونطاوه مونتاج، يعني كيما مونطاوه كيما ينحيوه. وتذكروا مليح كلامي، وهذه هي الحقيقة اللي صرات في المروك، حشاوها للشعب ديالهم، parce que الشعب غبي للدرجة ما تصورهاش. السلام عليكم. الصراحة أنا كنطلب من الدولة المغربية تقطع علاقتها مع الصبليون. الدولة المغربية خاصها تقطع علاقتها مع الصبليون، على حقاش حنا درنا مع الصبليون، كرينا من عندها التيرانات ودرنا معاها مديو من عندنا حتى لشهر 8 تتسالي البطولة ديالنا، وهذا شوية نفتخروا بهم شوية، وهادي عادي يديهم. ناضوا الصبليون دابا خلاو لينا جوج، خلاو لينا ديال الدار البيضاء وديال الرباط، الاخرين التيرانات الاخرين راه داوهم، فهمتي، راه طواوهم وداوهم. كنعتذر اخوتي والله العظيم، والله الا كنعتذر منكم وحق الله العظيم، والله لا كنعتذر. ودابا واش هادو عندهم العقل اصاحبي؟ دخلناك بالله مع من غدوي اصاحبي، حتى حنا دايرين فيكم روسنا صاحبي والله. تا مع من غدوي؟ مع سبيطار ديال الحمق اصاحبي، سبيطار ديال المجانين اصاحبي، مع من غدوي اصاحبي؟ تا بنادم مسطي اصاحبي، تا مع من غدوي؟ تا شو دابا هذا اش كيقول هذا وجه الصندال؟ تا شو دابا هذا وجه الصندال اش كيقول دابا؟ تا شو دابا هذا اش كيقول؟ يلا ودابا واشكون غيجاوبوا؟ جاوبوا انتوما دابا. شنو حنا كنحتجوا لانه حنا الدولة قولباتنا، فهمتي، قولباتنا الدولة، وكنحتجوا حتى على الصبليون غيديو لينا التيرانات، فهمتي. حنا درنا معكم حتى شهر 8 غطوا التيرانات، وصحاب مراكش، الناس ديال مراكش قولوا لينا واش ال terrain ديالكم طوا داوه الصبليون ولا مازال؟ صحاب اكادير، فهمتي، قولوا لنا شو هادو تما شو واش صار البارح؟ لقجع شرا الحكم، شرا الحكم يا ناس، هذه راهي مهزله، مهزله، راكم تشوفوا بعيونكم. لا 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 ما تخليش، هذه مؤامرة، مؤامرة ضد الجزائر، لا هي من عند مروك، تلقى قرارات فضيحة. ها شوف والله سبيطار ديال الحمق اصاحبي، سبيطار ديال الحمق، فهمتي، سبيطار ديال الحمق ديريك اصاحبي، بنادم اصاحبي والله تا مشكلة بالله. وانت اصاحبي زعما ما عرفتش كيفاش، وبنادم غيلوح حوايجو اصاحبي، وكيقولوا شي حاجة وكيطيقوها، فهمتي، كيقولوا شي حاجة زعما ما عرفت كيفاش اصاحبي. والجزائريين تا هما راه جاو شافوه هنايا، وتا راه زعما واش نتوما اللي عندكم التلفازه ولا شنو؟ كيصعبوا زعما الناس كيتفرجوا فيهم، وراه الناس كتشوف اصاحبي، الناس راه كتشوف اصاحبي، الناس اصاحبي المغرب راه العالم اصاحبي، التصاور الفيديوهات راه تا صاحبي راه عصر التكنولوجيا اصاحبي، راه صاحبي بنادم زير واحد كيجبد العالم ويشوف العالم ويعرف. اما بغيتوش تثقفوا اصاحبي، ما عرفتش كيفاش زعما نتوما قارينو، والله ما فهمت بالله. وشوفوا هادو هاد انت سمحوا لي عفوا، شوف دابا باش تعرف اصاحبي بنادم فيه السم، شوف دابا هاد الناس اللي ما فيهم السم دابا هاد الافارقة، بزاف ديال الافارقة الصراحة، نيجيريا خسرات ومشاو بروح رياضية مع الا دول شمال افريقيا، مع استثناء تونس. الصراحة تونس بالمنتخب ديالها ولا الجمهور، تونس خسرات ومشات بروح رياضية كذا. الجمهور ديال تونس خلى واحد البسمة زوينة هنا في المغرب، واحد الاحترام متبادل ما بين المغاربة والتوانسه الصراحة، مع كامل احتراماتي لخوتي التوانسة، لانه بنادم اصاحبي جاي كيتفرج اصاحبي كورة هادي خسرتي، خصها تكون عندك الثقافة ديال الخسارة اصاحبي، فهمتي ولا؟ الثقافة ديال الخسارة خصها تكون عندك وتقبلها كما تقبلوها جميع الناس، فهمتي؟ اللي خسر كيمشي الله يعاونو كيشكر. انت شوشو ها الافارقه. حافظ الله يلا حافظ. هادي يا صاحبي الناس خسرات، ناشطه، فرحانه، ضاحكه، كلشي دايز، فهمتي؟ خاصك تكون عندك واحد الثقافة ديال الخساره، ماشي يا ما خسرنا حنايا مع صاحبي، يا ما ظلمنا حنا في هاد افريقيا هادي. اكثر فراقي ومنتخب مظلوم في هاد افريقيا وما حنا، يا ما ظلمونا الحكام حنا في افريقيا في ايامات عيسى حياته، يا ما ظلمنا. وتا في العصر ديال احمد احمد، وتا في العصر ديال موتسيبي هذا اللي كاين دابا، شحال ظلمنا صاحبي. بيلانتي ما تعطاش لينا في المباراة ديال نيجيريا صاحبي، واش فهمتي؟ يا ما ظلمنا صاحبي في التحكيم، وعادي كنخسروا والحياة كتستمر، فهمتي؟ عادي، ماشي نهاية الحياه، فهمتي؟ الناس باللي كتخسر اش كدير؟ كتمشي وكدير دراسة للمستوى ديالها، وكدير دراسة للمستوى ديال الخصوم اللي كانوا، وكتعاود الناس كتبني وكتخدم. هذا هادشي اللي كيديروا الناس، وهادشي اللي دار المغرب، وهادشي اللي كيديروا الناس اللي كيفهموا في جميع المجالات، ماشي في الكره، فهمتي؟ واحد الحاجة باللي كتكون تخسرتي فيها، او واحد المشروع اللي درتي وما نجحتيش فيه، اش كدير؟ كتعاود تاخذ تجربه من هذاك التجربة اللي دوزتي، كتاخذ منها واحد التجربة وواحد الخلاصة، وكتعاود تستثمر ثاني وكتعاود تبني، فهمتي؟ وزعما اش نقول لكم، زعما الله يعفو، هادشي اللي كاين، الله يعفو. مرتو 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 بالمغرب، ديما مغرب، الله الوطن الملك، وان شاء الله الكاس مغربيه. وصراحة الله يزيدكم مرض في مرض. هادشي ما نطلبش لكم انا كاع العفو، لا يعفو على دج باباكم كاع. تحياتي لخوتي العزيز.